الله بقى على العدس وجماله. هنعمل شوية عدس هتقولي أحلى من اللحمة والفراخ، بس اعملي زي ما بقولك كده هتستطعميها وتبقى جميلة أوي. روحي للجزار وقولوا له أنا عايزة ماسورة، وخدي الماسورة وحطيها في شوية مية كده على النار، هتعمل لك أحلى شوربة تعملي بيها العدس. دي ماسورة جبتها من عند الجزار وحطيتها على النار، عملت لي شوربة، وخدت الشوربة وعملت بيها العدس. نسمي الله ونصلي على الرسول. ده العدس يا ستي، بتحضر عدس اصفر وتحضري لي كده بقى حزمة بصل خضراء هناكلها معاها. بنجيب بقى بنحط الشوربة على النار تغلي. طبعا هنا استوت مع المواسير، نزلت الدسم اللي فيها وشلناها وحطينا العدس على الشوربة، ياخد كام غلوة كده مع بال ما اعمل الخضار بتاعه. بحضر بقى الخضار ده عبارة عن عن بصلة وسط كده متقطعة، وكوساية كده حلوة وسط، وجزراية، وعدين كزبرة، وعدين بقدونس، وعود كرفس، وطماطماية، وفاصوليا خضرة شوية كده، وشوية بسلة، وقرنين فلفل رومي. احنا نسينا حاجة بقى في الحاجات اللي موجودة دي؟ لا الحمد لله. ودي بقى دهنة حطيتها للعدس، حتة دهنة حلوة كده بتاعت خروف، ليه خروف، رحت حطها بقى للعدس. ضربت بقى الخضروات دي كلها في الخلاط وحطيتها بقى على العدس. تسيبيها بقى تستوي مع نفسها، بس توطي النار شويه عشان ما تتلسعش منك العدس مع الخضروات. بعد كده ابدا احمر بقى، اجيب بصلايه وسط اقطعها واحط عليها شعريه، شويه شعريه كده، كام معلقه شعريه، واروح محمراهم ومحضره كام فص توم محترمين كده، دقاهم بقرن فلفل رومي وحطها عليهم، غير الفلفل الرومي ان انا حطيته على الخضار بتاع العدس. اروح محمراها كده تصفر معايا كده شويه، وابدا احط بقى الثوم واحط التوابل. يعني صفرت البصله مع الشعريه شويه وعملتها بشويه زيت، وبعد كده حطيت عليها التوابل، كمون وكزبره، كمون ناعم وكزبره ناعمه، وشويه ملح وشويه فلفل اسود. حمرتهم معاهم كده مع القرنين فلفل بالثوم. ولما العدس يستوى بالخضروات تشيته زي ما انت شايفه كده، تديكي بقى ريحه حلوه، وتشه كده عامله زي الملوخيه، تشه الملوخيه بس مش ريحه الملوخيه، بس بيديكي طعم حلو قوي. الحته دي بقى بتخلي العدس يروح في حته تانية خالص. شويه الثوم لما تشي بيه العدس كده بالشعريه، تخليهم ياخدوا كام غلوه كده، وبعد كده تدفع عليه. وشايفه بقى التقل ده، انا ما بضربوش بقى بعد كده في الخلاط يا جماعه، انا بحبه كده، ما بحبوش ناعم قوي، اضرب بس الخضروات في الاول وبعد كده ما اضربوش في الخلاط بس يا ستي. وجميل اهو مع بصل اخضر بقى، وبالهنا والشفا.